خلاص خلاص يا الروماني، خلاص خلاص يا الروماني، خلاص خلاص. الحوق يقتحم اللقب الرابع، خلاص خلاص. ولعت ولعت ولعت. الله، بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق. الله، ها هو العراق، ها هي العراق، ها هي العراق. الله، خلاص اترفرف جناح الحمامة يا وطن خير والسلامة. الله، مبروك لمنتخبنا الوطني العراقي. افرح يا عراق، دمتم بأمان. خلونا نفرح بحب واحترام، خلونا نطلع بصورة حلوة، لا ترموا. مبروك لقناة الأيام الفضائية على هذا النقل الجميل، شكرا لكم على ثقتكم الجميلة معي. أنا المعلق رحوم القيسي كان على مجريات هذه المباراة. دمتم بأمان، ألف مبروك لمنتخبنا الوطني العراقي. في أمان الله.